وبما إن الصيف دخل علينا وطبعا مش قادرين نقف في المطبخ، فإليكم وصفة سريعة وسهلة جدا: مكرونة بالوايت صوص بمكونات بسيطة، من غير كريمة ومن غير حوارات كتير. يلا بينا يا ست الكل. هتجيبي كمية من الفراخ المخلية بتاعتك، هتتبليهم ملح فلفل بابريكا بصل باودر وتوم باودر وشوية من الزعتر. هدعكم كويس جدا بالتوابل دي. وأول حاجة هعملها إني هروح أجيب طاسة كبيرة وأسخنها على النار، أنزل فيها بشوية من الزيت وشوية من الزبدة. بعد كده هبتدي أنزل بالفراخ بتاعتي، هشوحها كويس جدا على كل جنب. دي التسوية الأساسية بتاعتها، فلازم أفضل أشوح فيها لغاية ما تستوي. في التوقيت ده مية سخنة على النار فيها شوية ملح، وهنزل بالمكرونة بتاعتي. أنا استعملت مكرونة بنة، تقدري تستعملي أي نوع مكرونة. زي ما انتوا شايفين هفضل أقلب كده لغاية ما أوصل للون حلو وأتأكد إنها استوت. هطلعها في طبق وفي نفس الطاسة عشان أستغل كل البهاريز اللي نزلت من الفراخ. هزود شوية من الزيت أو قطعة من الزبدة، وانزل ببصلاية مفرومة. هبتدي أقلب فيها كويس. أول ما تدبل فصين من الثوم المفروم هقلبهم كويس جدا. أول ما ابتدي أشم ريحة الثوم هبتدي أنزل بمعلقتين كبار من الدقيق الأبيض، لأن هما دول اللي هيربطوا لي الصوص بتاعي. هقلبهم كويس جدا. وبعد كده هنزل بكوبايتين من الحليب. أنا ما استعملتش كريمة، حابة في المرحلة دي تزودي قطعة من القشطة البلدي أو من الكريمة اللي انت حباه. لو عايزة تزودي الطعم مفيش أي مشكلة، ولو اكتفيتي بكده برضو في منتهى الجمال. بالمضرب السلك بتاعي هقلبهم، وأول ما يبتدي كده يطلع بابلز ويغلي هبتدي أنزل بالمكرونة بتاعتي. أنا طبعا صفيتها من المية بتاعتها ورجعتها الحلة تاني. احتفظت بشوية من مية سلق المكرونة بحيث ان لو كان الصوص تقيل أقدر ان أنا أزوده وأخففه بيه. واحدة واحدة كده، وهبتدي ان انا اقلب المكرونة في الصوص بتاعي. هي اخدت كل بهاريز الفراخ، تقدري تدوقيها، ولو حابة تزودي ملح او فلفل بتقدري على حسب التوابل اللي انتي استعملتيها. الجبنة اللي انا استعملتها هنا جبنة رومي مبشور او تركي مبشور، لانها اقرب حاجة للبارميجان. ممكن تستعملي موتزاريلا او اي نوع جبنة انتي بتفضليه. بعد كده باخد الفراخ بتاعتي ببتدي اقطعها كده، بشوف النسيج بتاعها فين وابتدي اقطعها معاها. وبقدم الطبق بتاعي، طبق سهل وبسيط ما بياخدش منك ربع ساعة، وبجد طعمه في منتهى الجمال. ما بيفرقش حاجة ابدا عن اللي بنشتريه من بره او بناكله في المطاعم. جربوه وعلى ضمانتي. وبس كده.